القفي صاحبي برزوليه زك يتقطع صاحبي وانا نلوذ على الزيز. يدي ماك تعرف راس عام يدي الناس الكل هات هات هابطين على الزيز، يدي مخك يقف صاحبي. ما لقيت زيزتين الا بالمعارف يا ودي، تعرف قريب صاحبي باش نعطي ترمتي باش ناخذ زيزتين. المهم ما عطيتهاش ما هادي سبيك مهبول في راسك قفي زبا رازل وسيد الرزيل. ايا مش مشكل يا جبا، ادخل ادخل. هاوك عطيتو دجاجتين من الدجاج متاع الدار، والدجاجتين هذوما اتو نخبيهم. هادي تحكي بالرسمي قفي انت؟ ثنية الزيزتين هذوما باش نخبيهم، فرمي يتقطع وانا نلوذ على الزيز، لا خليت لا خزار لا ززار لا مرسي الحوت، وانا نلوذ ونذري ونذري، وفي الاخر تقول لي الزيزتين هذوما باش نخبيهم. يا جبا ادخل صاحبي ادخل، زايد باش نفسر لك خاطر نعرفك بهيم ياسر. ادخل صاحبي. شخبط شخابيط لخبط لخبيط مشيكل الالوان ورشم على ست جريري جريري. شلو ما يطيب في الكوجينة اوه، شلو ما يطيب حاجة بنينة اوه. اسمع على سلومة يا سيدي كيفاش يتفنن في الكوزينة وزبي برسولية سلومة، الريحة بنينة يا صاحبي، او عندك مع الكوزينة يا حلوف. يا جبا شعبي انت بالذات تسكت شعبي، انت اللي عمل عليك شعبي يبات بلا عشاء. جيبي قريب ندخلوا في 2023 توا جايب القضية جيبي شيء جاب حرقنا شعبي على رواح. يا دي درت الكمة يا سلومة نلوث على الزيز، فما الزيز صاحبي ليلة راس عام وتحب تلقى الزيز، دورت صاحبي لوثت لقيت كان بالسيف. يا دي على مرتين صاحبي كنت بس نسرق زيزتين حيين ونجيبهم لهنا نسبحوهم في الزنينة ونيكو ناس الخام وزبي ونيكوم مثوى زملة. يا دي جيبي تتشرف شعبي مش مشكلتي هذايا شعبي، قفشي كلفك بمهمة شعبي يجبك تكون قتل مهمة يا جبا. تحرك شعبي هو انا شعبي كلفني بالكوجينة شعبي تلهيت بالكوجينة بالشابون بالماعون بالتشييع، انت جبا شعبي منايك ماكش نتاع مسؤولية جيب. اي ثومة نتاع زبي خاطر قلت لك فما ريحة بنينة خارجة وهاك تعرف الطيب وزبي بستخرت عليا وتحل معايا الهدرة، اي تلهي في ذب ورم كوزينتك وطيب نيك كويس تاي خندوروا عليه زوين وانا وصاحبي القفصي من الريق نتاع زبي. يا جبا شعبي برا امشي نيك لنيك نحشيلك المقفول هذايا في جوك. يا جبا يا جبا اخرج من الكوجينة خليه تو يدبر راسه، اجا بنك لهنا. القفصي وين البلاي صاحبي؟ عند ولد سميرة البلاي. وسبيل تو لا سميرة يا القفصي، يطلع في عملوا له براكاز فكولو البلاي والسراب والدنيا. يراها في راسك يا جبا، هيص ص وجيه. يا سميرة شبيك لتوا يا اخي؟ يا القفصي يا صاحبي برجولية ما قلت لنا البسوا كلاس نظيفة، وانا صاحبي ما عنديش كلاس نظيفة، رصات لي غسلت الكلاس اللي لابسهم وقعدت نايم كرسي قدام الشريطة نستنى فيهم لين يشيحوا، وكيكا صاحبي ما شاحوش لبستهم مبلولين. باهي يا سميرة قل لي شريت القضية اللي وصيتك عليها الكل؟ يا القفصي صاحبي جوك اسكالوب صاحبي، شريت الكحول وخذيت شوية لعبة وهاني جيت صاحبي. ايا ادخل ادخل يا سميرة، او شلو ما يحضر لنا في الطاولة. العزيز وينهم الرقصات؟ مش قلت لي فما رقصات؟ برجولية القعدة مقينة ماستا لاستا، كان سهرت بحذا القفصي واصحابه الجو راهو حافل خير من هوني. العزيز اصبر شوية مازال بكري على الجو. برجولية بديت نقلق انا، لا فما لا رقصات لا فما لا نرمين صفر لا بناويت لا جو فم شي. الجو في الدار مع القفصي والولاد راهو بدا من 5 متاع العشية. هاي العزيز كان باش تبدا تزكك لي في وجهك اتروح بيك اسهر بحث القفصي والكلوشارات صحابه. لا ميسالش، او باش نزيد نستنى شوية sinon باش نروح. يا سميرة تسمع في الدجاج صاحبي برا كيفاش يقاقي؟ يا القفصي صاحبي مش الدجاج اللي قاعد يقاقي، التوانسة هما اللي يقاقيو. يا ودي قالك التوانسة tellement ياكلوا دجاج في ال réveillon الكل صاحبي تخرج تقاقي البر. ملا لعب منيك يا سميرة، تقوليش شوية اخر باش نوليو نقاقيو. يا القفصي صاحبي كان باش نوليو نقاقيو رانا مش شيخة صاحبي. بقيق يا شلومة صاحبي باش تقعد سهر معانا بلبسة الطباخ متاع الزبي، حتى كان جيت تعرف الطيب الدجاج ماسط وحار يا صاحبي ياسر حار. يا شميرة تعلش عليها شعبي، بالك تشحقوني باش نجيو نطيبوا حاجة أخرى كذا أو كشعبي نبدأ en tenue. حاضر شعبي فهمت كيفاه؟ أوي كرسي يا سلومة، أوي كرسي يا سلومة برا لا تربحك. حطيت فيه دزاز يا سلومه. اوي كرسي كرسي يا القفصي كرسي يا صاحبي. جيبي الولاد شايبونا ما تشقنيش الجيبي، ودي جو باهي دجاج، جي حار شوية شعبي خاطر نلقى جيبي حك هريشه لونها خضرا شعبي مكتوب عليها بالجابون، لقيتها شعبي في الفريجيدير نتاع القفشي، يا اخي دنت بيها دجاج وجيبي هاكا بننتو، فهمت كيفاش؟ يمسارني يا شلومه برا لا تربحك، الهريسه هذيك جايبها عمي من برا، هذيك احر هريسه في العالم، ما فهمتش علاش تحط في زبور امها في الدجاج. يا شلومه برا لا تربحك يا صاحبي، يراك وين تقبل تزبل، راس عامل واحد باش يعديك قاعد على القصريه. يا سميرة خف روحك صاحبي، ما عادش ننزم يا سميرة، بس انبذرت على روحي. يمسي يا سميرة يمسي صاحبي. يا جبة مازلت مطول يا صاحبي، مصارني قاعدة تنيك في يمها من داخل، تصرف يا جبة برا صاحبي شوف تواليت اخرى. يا سميرة امشي يا سميرة امشي صاحبي رانا تنكنا. يمسارني يا شلومة برا لا تربحك يا شلوم. يا سميرة امشي خف روحك. قصي برزولية ما عادش ننزم صاحبي، بس نمشي نخرة في اللافابو نتاع الكوزينة. يا جبة اخرج اخرة لبرا، انا باش نخرة في اللافابو نتاع الكوزينة. يميمتي يميمتي بعراني من لوطة يحرق حرقان، اش باش ندعي بيك يا شلومة برا لا تربحك يا شلومة، برا يركت تنيك يا شلومة. جيبي الولاد قطعتوا كلكم في التواليت الجيبي، ملقنا النويات متاع جيبي، غادا ناكل جكم وحدي دجاج ونشرب البيرة وحدي ونلعب جنب ورمل بلاي وحدي. جيبي واحد من الشباح محشي في الكوجينة يطيب ويعرق ويخشر في المعون، جيبي ينظف الدجاج ويطيب الدجاج على شوية ريشة نكتو فيلم وجيبي تو ناكل جكم وين الدجاج. هو تعرفوش كيفاش؟ برا ان شاء الله عامكم مبروك وشنين ديما، وان شاء الله كل عام انيك من العام اللي قبله. وكالعادة اللي عجبته الحلقة متاع اليوم ما ينساش يعمل j'aime abonner commentaire، ركحوا جوكم الولاد، ايا برا نشتو.